بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم. الله قد جاءتكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. الله جميل ما شاء الله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الله يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. الله أكبر. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا الله أكبر. فرحنا يا رب أرضنا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه
حراما وحلالا الله الله قل الله أذن لكم أم على الله تفترون الله أكبر وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة الله أكبر إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون الله أكبر سبحانك يا رب وفقنا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون الله الله وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا جميل ما شاء الله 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 وفقنا يا رب لله ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه الله الله اذكر الله وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين الله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله الله
الذين آمنوا وكانوا يتقون ما شاء الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو